سلام الله عليكم متتبعي قناة الهندسة. إن شاء الله تعالى راه باقي تتم في السلسلة ديالنا ديال لي مارشي بيبليك، يعني سويت الديكري دو مارشي بيبليك ديال 2013 اللي هما الصفقات العمومية، بحيث أن في الجزء الأول تحدثنا على شنو هو المارشي بيبليك، شنو هما لي تيب ديال لي مارشي، شنو هما لي مود دو باساسيون، وكيف قلنا في الجزء الأول أن ديغولمون او المسار او الباركور ديال لونسمون ديال لابيل دوفر او المارشي من ا دو زد عنده ثلاثه ديال لي فاز. عنده لا فاز الاولى هي لا فاز دو بريباراسيون اللي تحدثنا عليها في الجزء الاول. اللي بغى يشوف الجزء الاول غنخلي اللين ديال الفيديو في جدول الوصف ودخلوا تفرجوا فيه. وكنا لا دوزيام فاز هي لا فاز دو باساسيون، هي اللي غادي نشوفوا دابا ان شاء الله تعالى في هذا الجزء الثاني، ويبقى لينا الجزء الثالث اللي غادي نشوفوا لا فاز ديكزيكسيون، يعني من بعد ملي تيولي ابيل دوفر تيولي مارشي هاو الديغولمون ديالو كيفاش تيكون. اذا اللي باقي ما مشتركش في القناه يحاول يشترك في القناه ويفعل خاصيه الجرس لكي يصله كل جديد. وبغينا نوصلوا ل 10000 مشترك، دعمونا باش نعطيو اكثر فاكثر. وكنقول لكم يلا نبداو السلسله ديالنا. في الجزء الثاني غادي نشوفوا كما قلنا لا فاز دو باساسيون، يعني نشوفوا شنو هما لي دوسي. بحال دابا هنايا غادي نشوفوا جيستيفيكاسيون دي كاباسيتي اي دي كاليتي. هذا سولون لارتيكل، انا غادي نخدم لكم حسب الديكري ديال المارشي بيبليك. سولون لارتيكل 25 ديال المارشي بيبليك اشنو تنقول دابا؟ هنا غادي نشوفوا هنايا لو دوسي ديال لابيل دوفر. منين كون هذاك الدوسي ديال لابيل دوفر؟ يعني الكونكيرو الا بغى يمسيوني في ان ابيل دوفر، شنو هما الوثائق اللي خاصو يجيب؟ من الوثائق كاين دوسي ادمينستراتيف. الدوسي ادمينستراتيف شنو هو اللي مكون منه؟ مكون ملي تيبغي يمسيوني في ان ابيل دوفر خاصو يجيب ديكلاراسيون سور لونور، خاصها تكون ان اكزومبلير عفوا يونيك. راه هذاك ليكزومبلير راه لو ميتر دوفراج تيحطو في الريغلومون دو كونسلطاسيون، تيحطو في لانيكس ديالو وهو اللي تطبازا عليه. ثم تجيب لا كوسيون بروفيزوار. هاد لا كوسيون بروفيزوار تمشي للبنكه ديالك، يعني هذاك الكونكيرو تيمشي للبنكه ديالو تياخذها، يا اما عندك خدها من البنكه ديالو، يا اما تيمشي ياخذها من السي دي جي، يعني صندوق الايداع والتدبير، يعني تجي من الخزينه العامه، ولا تياخذها من واحد البنكه سميتها فينيو. المهم كاين فيديو تا هو راه غنخليه لكم في جدول الوصف تيهضر على الطريقه ديال كيفاش تاخذ لا كوسيون بروفيزوار اي ديفينيتيف. اي فينالمون هاد 3 بياس الثالثه بالنسبه للناس اللي عندهم الجروبمون، سواء كنتي جروبمون سوليدير او لا كونجوان، خاصك تجيب كوبي ليغاليزي دو لا كونفونسيون كونستيتيتيف دي جروبمون سويت لارتيكل 157 من ديكري دو مارشي بيبليك. بمعنى اش؟ يعني ملي تكونوا جروبمون خاصكم تجيبوا كونفونسيون ديال هذاك الجروبمون، واش نتوما سوليدير او لا كونجوان. هادو هما الوثائق اللي تيكونوا في الدوسي ادمينستراتيف ملي يلاه تبغي تيميسيوني. اون سيبوز نفترض ان هذاك الكونكيرو اكس شد هذاك المارشي، تيجيب لي كومبليمون ديال الدوسي ادمينستراتيف اللي هما شنو هما هادو بالنسبه الى اتريبيي لو مارشي، يعني شد المارشي، يعني لاتريبيسيون دو مارشي، يعني خدا المارشي. الا ما خداش ما يجيبوش. الا خدا المارشي لو ميتر دوفراج تيقول ليه جيب ليا لاتيستاسيون فيسكال، لاتيستاسيون دو لا سي ان اس اس، الريجستر دو كوميرس و لا جيستيفيكاسيون دي بوفوار كونفيري، يعني ستاتيو. هادو تجيبهم الا شديتي لو مارشي. ما شديتيش لو مارشي ملي تبغي تسيميسيوني في الاول تجيب غير هادو، تجيب الديكلاراسيون سور لو نور في الدوسي ادمينستراتيف اي لا كوسيون بروفيزوار. ولا كنتي جروبمون تجيب الكونفونسيون. بالنسبه للدوسي تكنيك، الدوسي تكنيك اشنو تيكون فيه؟ سويت لارتيكل 25 ديال ديك في المارشي بيبليك اشنو تيقول لك خاصك تجيب اي نوت دو مويان ايمان تكنيك، يعني ديال كونكيرو، يعني المويان ايمان، يعني الناس اللي خدامين عندك واللي ماتيريال اللي عندك باش خدام الى اخره.
ثم تجيب لاتيستاسيون دو ريفيرونس. لي زاتيستاسيون دو ريفيرونس اون سيبوز مثلا عندنا واحد المارشي بغينا نلونسيو مثلا واحد لابيل دوفر ديال واحد الطريق مثلا اون روت. هذيك لا روت خاصني باش شكون اللي يضمن ليا بان هذاك الكونكيرون خدم ديك لي روت اللي يخدم لي روت. هذاك الضمان اللي هذاك هما لي زاتيستاسيون دو ريفيرونس، يعني انك ديجا خدمتي مع شي اونتربري شي ميتر دوفراج وشديتي عنده داك البروجي وخدمتي بهذاك المونطو فلاني اللي عندك في الريغلومون اللي دابا لو ميتر دوفراج في الريغلومون ديالو. عاوتاني هادو هما لي زاتيستاسيون دو ريفيرونس. بارفوا في هذاك لابيل دوفر في الريغلومون دو كونسلطاسيون يعني تيجي تطلب لك لي سيرتيفيكا دو كاليفيكاسيون اي دو كلاسمون بوغ لي مارشي طرافو كونسيرني. يعني مثلا شي بروجي يكون كبير بزاف، شي مثلا شي قنطره، شي ميناء بور ولا شي حاجه اللي تكون شي حاجه لوفراج دار، شي حاجه اكسترا اوردينير، او مثلا شي بنايه ولا شي حاجه. لو ميتر دوفراج تي انسيستي انه تكون عندك الكاليفيكاسيون الكلاسمون. اي فينالمون مثلا شي بروجي مثلا تجيب فيه لي سيرتيفيكا داغريمون بور لي مارشي كونسيرني. يعني بمعنى شنو هما لي سيرتيفيكا اغريمون؟ بحال مثلا شي بروجي ديال الضوء مثلا، شي بلاصه ولا شي دوار بغينا ندوزو ليه الضوء، ولا شي مدينه بغينا ندوزو لها الضوء، خاصنا هذيك لونتربريز المعنيه بهذاك المارشي خاصها تجيب لاغريمون من عند المكتب الوطني للكهرباء والماء الصالح للشرب، اللي هو اللي تيعطي لاغريمون ديال هذيك لونتربريز باش يمكن ليها عندها الحق انها تشد هذاك المارشي. وفي الاخر كاين لو دوسي اديتيف. يعني لو دوسي اديتيف شنو هذا لو دوسي اديتيف؟ تيكون مع دوسي تكنيك ودوسي ادمينستراتيف، تيكون في واحد الجوا كبير حتى نشوفوا كيفاش تيدار. الدوسي اديتيف تجيب تيكون فيه لو سي بي اس، تيكون سيني بار الكونكيرون، وتكتب فيه في الاخر تكتب فيه لي اكسبت، يعني انا قريته وانا موافق، وتتبارافي جميع الوراق اللي كاين في هذاك الريغلومون ديال سي بي اس او لا الريغلومون دو كونسلطاسيون. هاد يعني الاديتيف تيكون فيه سي بي اس والار سي، يعني الريغلومون دو كونسلطاسيون، يعني تتسني في هذوك لي باج ديال داك الريغلومون والسي بي اس كاملهم، وفي الاخر في لاباج الاخرانيه اللي تيسني فيها لو ميتر دوفراج لونتربريز ولا لو ميتر دوفراج ديليغي الى اخره، تكتب فيها لي اكسبت، يعني انا قريته وموافق. دابا غادي نشوفوا الدوسي فينونسيير او لا، يعني لوفر فينونسيير سويت لارتيكل 27 ديكري دو مارشي بوبليك 2013. اشنو تيقول لك في لوفر فينونسيير عندك جوج وراق اللي غادي تجيب، يعني لاكت دونغاجمون، يعني هاد لاكت دونغاجمون يعني راه كاين واحد الموديل، راه تيديروا لو ميتر دوفراج في الريغلومون دو كونسلطاسيون بحال لا ديكلاراسيون سور لو نون، بحال الطريقه ديال لا كوسيون بروفيزوار والبوردورو دي بري. يعني ملي هذاك السي بي اس في الاخر ديال السي بي اس تيكون ديتاي استيماتيف اي بوردورو دي بري، تما تيحط لك غير لي زارتيكل مع لي كونتيتي وانت تدخل البري ديالك، وهذاك البري تيكون انت اللي معمره. راه هاد لاكت دونغاجمون بوردورو دي بري راه ديجا درت فيديو سميتو لابيل دوفر اللي راه نخلي حتى هو اللين ديالو في جدول الوصف، دخلوا ليه راه بيان ديطايي، راه تستافدوا مزيان. بالنسبه كاين واحد الحاجه تتسمى لوفر تكنيك. ها هي لوفر تكنيك سويت. شكون هاد لارتيكل اللي تيقول لارتيكل 28 من ديكري دو مارشي بوبليك؟ بارفوا تيكون هاد لوفر تكنيك هذا غالبا تيكون مع الشركات الكبار اللي تيكونوا بروميير كلاس اللي تيطلبوا فيهم الكلاسيفيكاسيون او لا لي زاغريمون، او بيان اللي في المارشي سيرفيس مثلا بالنسبه لي مارشي ديتود مثلا البيرو ديتود ولا البيرو دو كونترول الى اخره. اشنو تيكون في هذا لوفر تكنيك؟ لوفر تكنيك تتكون فيه لا ميثودولوجي، يعني الطريقه ديال الخدمه، ليفوليسيون ديال لامباكت فينونسيير، لي مويان ايمان، تيكون فيه البلانينغ دو رياليزاسيون داك البروجي، لو سيرفيس ابري فونت، فيه تيكون فيه بزاف، تيكون فيه ديكلاراسيون في لا سي ان اس اس ان دوك الناس اللي خدامين عندك راهم ديكلارو في لا سي ان اس اس،
لو سي في ديالهم، لي ديبلوم الى اخره. هذا هو لوفر تكنيك. دابا غادي نشوفوا البريزونطاسيون ديال دي دوسي دو كونكيرون، يعني سويت لارتيكل 29 ديال ديكري مارشي بوبليك، طريقه باش الكونكيرون انه يبوستيلي الدوسي ديالو على شكل لونفلوب. كما تتشوفوا في هذا لو شيما تتلاقاو كاين واحد البلي سميتو دوسي ادمينستراتيف اي تكنيك، حيت في سويت الريغلومون ديال ديكري دو مارشي بوبليك تيقول لك خاص يكون دو زونفلوب، فهمتي؟ واحد لونفلوب تيكون فيه دوسي ادمينستراتيف اي تكنيك، والاخر تيكون فيه لوفر فينونسيير، اي بارفوا تيكون تروازيام انفلوب اللي تيكون فيه لوفر تكنيك على حسب الريغلومون دو كونسلطاسيون واش طالبين لوفر تكنيك ولا ما طالبينهاش. فدوسي ادمينستراتيف اي تكنيك تيكون فيه جوا اخر، تيكون فيه ثلاثه ديال الجويان. تيكون فيه دوسي ادمينستراتيف، ها هويا تيكون على هذا الشكل. تيكون فيه اللي قلنا دوسي ادمينستراتيف تيكون فيه الكوسيون بروفيزوار اي ديكلاراسيون سور لونور. هنايا دوسي تكنيك اللي تيكون فيه مويان ايميل اي لاتيساسيون دو ريفيرونس وداكشي. و اديتيف تيكون فيه سي بي اس و ريغلومون دو كونسلطاسيون ديال داك لابيل دوفر. هادوك ثلاثه تيتجمعوا فهذا تيتسمى دوسي ادمينستراتيف اي تكنيك. اي تيكون بلي اخر، يعني انفلوب اخر بلي اللي تيكون فيه اوفر فينانسيير. مزيان. دابا هنا فهاد دو زونفلوب هاد اشنو خاصو يكون مكتوب فيهم؟ هاد الارتيكل ديال 29 شنو تيقول لك؟ تيقول لك خاص يكون ان بلي فيرم، يعني يكون مسدود، ثم تحط فيه لو نو اي لادريس ديال الكونكيرون، يعني السميه ديالو الكنيه ديال داك الكونكيرون، اي لوبجي ديال المارشي اللي غادي يتلونسا فيه داك لابيل دوفر، ولا دات مع التوقيت ديال لا سيونس ديال لوفيرتي دي بلي. اي واحد العباره خاصها تكتب مهمه اللي هي هذه، خاصك تكتبها. يعني هذاك الكونكورون تيكتبها تيقول لك اودي لي بلي ne devront être ouverts que par le président de la commission d'appel d'offres lors de la séance d'examen des offres. يعني يمكن هاد البلي ديال البريزيدون ديال لا كوميسيون ما يكونش مفتوح الى اخره. هذا هو البريزونطاسيون ديال الدوسي دابيل دوفر. دابا غادي نشوفوا ديبو اي روتري ديال لي بلي. يعني انا هذاك البلي اللي قلنا دوك دو زونفلوب دوسي ادمينستراتيف تكنيك اي لوفر فينانسيير ولا بارفوا لوفر تكنيك، فين تيمشيو اي سوا تيتحطوا في البيرو دوردر ديال لو ميتر دوفراج، او لا تيكون في تصيفطو بار فوا الكترونيك. فوا الكترونيك داك ديال www.marchepublic.ma وتتبوستيلي هذيك لوفر ديالك، او لا في النهار ديال لا فيزيت ديال النهار ديال لا سيونس ديال لوفيرتي دي بلي، قبل ما تبدا لا سيونس تعطي البلي لو بريزيدون، تعطيه تقول له قبل ما يبدا لا سيونس، لان اين فوا تبدا لا سيونس دونك راه ما يمكنش انه ياخذ هذوك ياخذ لونفلوب ديالك. اي بالنسبه لي شونتيون هذوك تا هما كذلك خاصهم يكونوا سويت لارتيكل 31 ديال ديكري دو مارشي بوبليك. مزيان. دابا غادي نشوفوا لوفيرتي دي بلي دي كونكيرون اون سيونس بوبليك. يعني مزيان هاد لوفيرتي، يعني نشوفوا لا سيونس شنو كيفاش تدار الى اخره. واحد القضيه مهمه، الا كان شي مونبر في هذيك لا كوميسيون يعني ما كاينش يعني مونبر اوبليغاتوار، سواء كان لو بريزيدون او لا لو ميتر دوفراج ولا اخره، كان هو هذيك لابيل دوفر تروبورتا ل 48 يوم 48 ساعه عفوا، يعني يومين تروبورتا 48 ساعه، وخاص تانفورمي يعني خاصك تعلم لي كونكيرون لي مونبر اللي كاينين معاك في لا سيونس ديال لوفيرتي دي بلي. هذا هو هذا الارتيكل كاين في ديكري دو مارشي بوبليك اللي هو الارتيكل 36. الارتيكل 36 عاوتاني فيه هنايا لي ديتاي، يعني لا سيونس لوفيرتي دي بلي كونكيرون اي بوبليك او ليو. المهم تاعتك تيقول لك هنايا ان البريزيدون ديال لا كوميسيون خاصو يكون يجلس هو اولا، ولا غادي يجي ويهز هذوك لي دوسي ويعطي السميات ديال دوك لي كونكيرون، يعني لونتربريز اكس لونتربريز ايغريك لونتربريز زد، هما لي بوستيلاو في هذا لابيل دوفر. تيجي هو تيحل، تيبدا بالدوسي ادمينستراتيف اي تكنيك تيحلو، تيجي تيحلو تيشوف الدوسي ادمينستراتيف هو الاول، من بعد تيشوفوا لي مونبر معاه الى اخره. هذيك هما فيهم بزاف ديال لي زيتاب. دابا غادي نشوفوا لوفر اكسيسيف
ou anormalement basse. Selon l'article 41 du décret de marché public تيقول لك l'offre anormalement basse، بمعنى ان l'offre يعني مثلا عندي واحد الاستيماسيون ديال واحد لابيل دوفر فيه تقريبا 1 مليون ديال الدرهم. هذيك 1 مليون ديال الدرهم بالنسبه لي مارشي الطرافو ما خاصوش ينقص على 25%، يعني وبالنسبه لي مارشي ديال لي فورنيتير سيرفيس ما خاصوش يديباسي ناقص 35%. اون سيبوز مثلا ان هذاك المارشي الطرافو ديباسا مثلا ناقص 26%. في هذه الحاله لو ميتر دوفراج او لا كوميسيون شنو تتقول لك باللي جيستيفي لنا، عطونا سو ديتاي دي بري ديال هذاك علاش انك نقصتي في 26%. وديك الساعه الا قنعتي اللجنه راه تشد لك لوفر، ما قنعتيهاش دونك راه تيمشي اللي تابعوا. بالنسبه لوفر اكسيسيف يعني يكون طالع ما خاصكش ديباسي 20%، خاص هذيك ليسيماسيون ما تكونش كبيره من 20%، لان الا كانت كبيره من 20% اوتوماتيكمون ايكارت، يعني ماشي تيقول لك لا جيستيفي لنا ولا ما جيستيفينا، اوتوماتيكمون ايكارتي. وفي لا كوميسيون ملي تيكونوا بزاف ديال لي كونكورون تياخذوا الموان ديزون، يعني اللي اقلهم ثمنا هو اللي تيتخذ، اللي اقلهم ثمنا هو اللي ياخذ داك المارشي، يعني اقلهم ثمنا في لوفر فينانسيير. عاوتاني بالنسبه سولون لارتيكل 42 ديال ديكري دو مارشي بوبليك اشنو تيقول لك؟ الا كان عندك ابل دوفر انفريكتيو. شنو هو انفريكتيو؟ يعني سواء اوكا اوفر نيتي ديبوزي او بريزونتي، يعني حتى شي واحد ما ديبوزا هذاك لوفر، او لا جميع هذوك لي كونكورون ما عندهمش دوك ما عندهمش لي بابي ريغل، فهمتي؟ يعني تي اوتوماتيكمون ايكارتي، او لا هذاك مثلا هذاك لوفر فينانسيير ديباسا هذيك 20% اوتوماتيكمون تيطلع انفريكتيف، يعني ما تيشدو حتى شي واحد ويتعاود يتغولونسا المره الجايه. بالنسبه لانيلاسيون ديال لابيل دوفر، حيت كاين فرق بين انفريكتيف و لانيلاسيون. بالنسبه لانيلاسيون شنو تيقول لك ان يقدر مثلا انا مثلا اون طوكو ميتر دوفراج لونسيت واحد لابيل دوفر، واحد شي شويه ملي جيت نشوف البيدجي ديالي تلاقيته قليل، يعني هذيك ليستيماسيون اللي درت ما عنديش داك المونطو قد ديك ليستيماسيون، اوتوماتيكمون تندير واحد البيبليكاسيون تنقول ان المارشي ايتي انولي، او مثلا شي فيس دو بروسيدور ايتي ديسيلي، او مثلا شي اوكا ديال الريكلاماسيون ديال كونكورون. مثلا عندي انا مثلا كنت درت مثلا واحد لارتيكل، او هذاك لارتيكل قديم مثلا، او لا ماشي هو هذاك، تيجي الكونكورون تيصيفط واحد الكوريي تيقول لك اودي راه انت خدمتي بشي حاجه قديمه او شي حاجه، اوتوماتيكمون تانولي داك لو مارشي. بالنسبه لليطا، بالنسبه لليكارتمون، علاش امتى تيوقع الحاله ديال ليكارتمون؟ الا كان عندك مثلا لو كونكورون كي نا با ايتي بريزونتي لور بياس اكزيجي، يعني ما ريبريزونطاش هذاك، او لا مثلا كاين شي مشكل مثلا في لوبجي ديال المارشي ماشي هو هذاك، شديتي شي لوبجي حطيتيه ماشي هو هذاك، درتي كوبي كولي، او لا كاين شي كاش ما كاينش ولا سينياتور ما كايناش، هنا اوتوماتيكمون تيكارطا هذاك الدوسي ديال الكونكورون. اي فينالمون كنقول لكم انتظرونا في الجزء الثالث من السلسله ديال الصفقات العموميه ديال لي مارشي بوبليك. دابا هاد المره غادي نشوفوا لا بارتي ديال لا فاز ديال ليكزيكسيون دو بروجي، يعني ملي ولا حنا دابا حنا هذاك لاتريبيتير شد داك المارشي، يعني ما بعد داك لاتريبيسيون دو مارشي غادي نشوفوها في هاد لا فاز ديال ليكزيكسيون، يعني ملي تيولي تيتحول لابيل دوفر للمارشي، البروسيدور ديالو امتى ملي كيتعطى لوردر سيرفيس ديلي دي ترافو الى حتى لا ريسيبسيون ديفينيتيف، غادي نشوفوها في الجزء الثالث ان شاء الله. وكنقول لكم لا تنسوا خالص دعائكم لنا على هذا المجهود، وحاولوا انكم تابونوا في القناه وتبارطاجوا هذا المحتوى، لانه مهم جدا بالنسبه للطلبه والناس اللي خدامين في لا ديريكسيون ديال لي مارشي بوبليك. وبغينا هاد القناه توصل 10000 مشترك، يعني تابوناو. وكنقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.